السلام عليكم. فلاش باك، مشات الايام الجميله، ايام العصا والتحميله، ايام اللي ما درتيش تمرين تقلب على شي حيله، ايام جدي جا من الحج ولا نهضو وتقطع علينا هاد الليله، ايام كانت عزيزه علينا فيها السكويله، كنا نغيبو على القسم مرات قليله. الا كانت عندك مشكله ولا صحتك عليله، كان نسيان ستيلو الازرق اكبر مشكله. ايام كنتي تفيق على انغام الوالده، انو ضرب سخوط راه ماشي عليك الحال وانت مجبد بحال الرتيله. ايام اتاي وزيت الزيتون، ما كاين لا بيتزا لا بسطيله، لكن تي داخل مع الجوج والغدا مازال ما طابش، تي لك خبيز حامي فيه تشرميله، هز على ظهرك محفظه ثقيله تقول انت فيها فيل ولا فيله. ايامي لكن تي باغي تهضر مع صاحبك في القسم، تمشي وحدة السله وديروا راسكم تنجروا بالمنجره، وانتم ما تهضروا حتى حاجه ما كانت مستحيله. ايام كنا الا بغينا نديروا التمارين نجمعوا تحت شي شجره في الظليله. ايام المحقق كونان، كنتي الا بغيتي تتفرج فيه خاصك ترجع لداركم بحال النحيله. ايام بيمو ديال البهلوان وريبي جميله، مشى الزمن الجميل وكتر الحقد وكترات القتيله. اللي قلتي الدري زي الراس كيقول لك السنه الدراسيه طويله، ولا الدري يجي يقرا غير باش يشوف جليله، والدري ولو بحال الدريات ما بقينا عارفين نبيل من نبيله، الولد تبع الميتال والبنت تبعت الام ولا تبع الشهبيله، وزقنا في انا ما نويت ناجوتي وعليكم وطاليا، حلفا حتى نبالي به تكونيكتا ما قالها ليا، ولا حتى نبروكيه حتى يجي يزاوق فيا. خوتي كنت باغي ندير عقلي ساعة عقلي، ما بغاش يدير عقلو حيتاش مع الهبات لقى راحت البال. شكرا.